صحيتو يا الخوا، دائما مستبرشف عندما التقي معكم. بعديني بعديني. شوفوا، c'est très simple. ياك شفتوا باللي كي جا ال passeport biométrique هذايا، جا وزير هنايا في غرونوبل ولا مانيش عارف وين جا و visita ومنا، وقال لك تسهيلات رهيبه. يعني يا الخوا، انا j'ai annulé déjà درك trois voyages، ثلاثه annulé، ما قدرتش نروح، ما قدرتش نروح trois voyages على جال ال passeport. مات لي en septembre. دوك نزقي لل consulat. Pour vous dire، من la semaine passée وانا نسقي. Ça reste comme ça. عندهم deux numéros et deux numéros. تعطي الزقي من تبقى هكذا يتراكروشا وحده. Bon، وعلاش تكذبوا؟ علاش تكذبوا؟ شفنا في la télévision باللي قلتو كل التسهيلات راهي جاهزه. Bon، je me suis dit انا je vais me déplacer، je vais me déplacer بال dossier ونشوف. Donc هذه la semaine passée، من بعد قلت نزقي قبل، زقيت لل standard، قلت لهم راه ما جاوبوش هاد les numéros. قال لك oui، هادو هما اللي تاع les rendez-vous تاع. قلت لها est-ce que je peux me déplacer؟ واش قال؟ على ماش قلت لها est-ce que je sais pas pourquoi. وقلت لها على les photos كامل، قلت لها photomaton، قالت لي لازم faut qu'il soit agréé ال photomaton هذاك. Donc مكتوب فيه agréé، parce que قال لك des photos. Voilà. Donc قالت لي c'est les deux numéros هادو، زقيلهم هما اللي يحكموا لك ال rendez-vous. راني عاود زقيت درك هذيك قبل ما نوسي la vidéo هادي، عاود زقيت طحت في واحد، je lui ai expliqué ال problème. قلت له يا ولدي انا حبيت نعاود ال passeport، mais هاد les numéros اللي عطيتو لنا ما يجاوبوش. قال لي faut insister. قلت له صافي، راني سمانه سمانه وانا غير التليفون، ما عندي في مخي غير التليفون ونزقي ال consulat. قال لي ils ont plus de 120 dossiers à traiter par jour وكامل ومنا ومليح. قلت له je me déplace. قال لي non، ça sert à rien. قال لي c'est uniquement par téléphone. هاي وراه الحل يا الخاوة، هاي وراه الحل. هاي je m'adresse aux autorités algériennes. استنى استنى استنى، في ناس، استنى، ما نعرفش نهضروا مع الوزير والله. هاي وراه الحل. الله لا يقدر صرات كاش حاجه ولازم نروح. كيفاش؟ C'est pas sérieux. تقولوا باللي tout est clean، كلش على احسن ما يرام. انا نشوفوا باللي rien n'a changé. Rien n'a changé، rien n'a changé، ما كاش مسخير. هذا مشكل عويص. كاين 120 personnes، شحال كاين من personnes qui s'occupent de ces rendez-vous؟ Eh ben بريسانكم. Ce n'est pas sérieux. Ça, ce n'est pas sérieux. وكذبتوا. C'est un mensonge. اللي درتوه في الإذاعة اللي شفتو أنايا كي جا الوزير هنايا، وين vraiment قلت الحمد لله. أنايا في غرونوبل، je me rappelle، راح ضرب دورة ومنا وخلاص و هايا واش هاي هاي نديرو l'autre numéro. Voilà، هذه هي. Donc il est demandé aux personnes concernées، هاد les responsables هادو، يصيبوا حل. دبر راسك، دوك عندك 120 personnes وانا دوك هذيك باقي هكاك معلق. راح ندي nationalité française باش نديها le jour même ولا كيفاش ندير ال passeport تاعي le jour même؟ ولا كنت تاكلين هكذا والله ماني نديها. حبوني نولي قاوري، شغل نكره هكذا، شغل نكره نديكوتي هكذايا ونقول يا نحبوها الجزائر. Non، تحية الجزائر مهما كانت الظروف. وحركوا رواحكم يرحم والديكم، حركوا رواحكم يا ماما، والله العظيم غير يا ماما بزاف بزاف. وشنو هاد التمسخير هذايا؟ Passeport يا عجبه يا ربي. وزيد نقول لكم والله غير j'ai demandé à des gens كيما تعرفوا كاش واحد في ال consulat، راني نستنى، لازم معرفة ولا كيف؟ يعني حوست ندير معرفة، tu n'as pas le choix، هما يحتموا عليك. C'est incroyable ça، والله العظيم غير c'est incroyable. Non mais c'est pas normal، c'est pas normal. انا ما نزقيش برك ولا نكريتيكي برك، mais un truc كيما هذا c'est quoi؟ وشنو c'est quoi؟ La dernière fois يا خاوة passeport تاعي رحت مات لي y a 5 ans، عاودتو en 20 minutes، والله العظيم يا خاوة غير 20 minutes. ودرك هاتيك مع هذا ال biométrique راكم تشوفوا. ما هو الحل؟ ما فهمتش. Et voilà, donc انا je dénonce هذا، je dénonce، je ne suis pas du tout d'accord la manière de faire، و surtout le mensonge نتاع un responsable ماشي عارف وزير ولا ماشي عارف اللي جا هنا لفرنسا وراح بدا يشوف ولا تاع l'immigration ولا je sais plus qui c'était، انا ما نعرفهمش تاع les politiques هذو. قال لك tout est fait، tout est clean، tout est. يا صاحبي رانا نستناو، ما جينا نواسيو هذاك les papiers والربابه. واش يدومونديو لك؟ يدومونديو لك la fiche d'imposition. هنايا je me demande انا واش دخل la fiche d'imposition؟ والله العظيم غير عجب. La fiche d'imposition واش دخل la fiche d'imposition؟ علاش demander هذه؟ Bon، رغم كل هذا وهذا كله للأبد تحيا الجزائر واستبلع.